السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم يوم الانتقام. اليوم راح اسوي مقلب بعمار، اريد انتقم. ليش صافن؟ انفعل وياي يا اخي، انفعل. مو انت تاخذ انتقامك من عندنا، ايش علي؟ ايش عليك؟ لا ايش عندي جايبك. اليوم يا عمار، اليوم يومك. لا تخاف. هذا وياك، هذا انا وياك. وياك راح عمار. وانت تجي عمار بلش. شباب، هذا جبت رقم جديد البارحة اشتريته مخصوص على مود اهدده من وراء المقلب واخطفه. ارجوكم لا حد يحكي شباب. الله. الله راح اخابره لا حد هسه. يحكي. الله. لا اخابره هسه وراح اقول له ارجوك اعطيني قناتك. ارجوك شنو انت غير أرجوك. تخطفه. يا اخي مو هاي سياسة الحرامية. الله. اقول له اذا ما تعطيني قناتك املخك تملخ. اي هيك. واذا ما اعطاني قناته اشوف العين الحمراء. يعني من يشوف العين الحمراء نخطفه، راح ادز له اربع شباب يشبعوه كتل ويذبوه بالسيارة. اذا ما نطالع. هذا ما نطالع ال password على فكرة. أكيد. نطالع ال password هذا نستفاد فينا. فلوقات. هسه راح ندق عليه. باوع باوع. رقم غريب باوع مو؟ باوع. رقم ما يعرفه، هذا رقم ما يعرفه. من يجاوبك افتح speaker حتى okay. ما okay. فلوس هاي. اوقف يا تيت. ديدق؟ ديدق، إيه، اسكت اسكت. لا ولا كلمة ولا كلمة. فتح. لا ما فتح، بعده اسكت. الو. الو. الو، تفضل حبيبي. عمار؟ ايش رايد؟ حضرتك عمار؟ بس اقول ايش رايد اول شيء؟ اريد password قناتك. اي انا عمار. اريد password قناتك، password مال قناتك. شنو حبيبي؟ اريد ال password مال قناتك لك. شوف منا لك، شوف. والكعبة كسرك تكسر. كسرك تحكي؟ لك املخك تملخ. يلا يلا روح. ها. سد بوجهك. سد عمار شكله خاف. سد بوجهي، سد بوجهي. okay شباب، سد بوجهي يعني هاني وما مقتنع. تهيني واني لك اني يوم يات واحد علاقة تهيني لك قسما بالله اليوم انا الحين تملخ. متحضرين؟ متحضرين. جاهزين؟ راح ناخذ عمار ونخطفه. انت لا تتدخل ارجوك. لك اسكت. انا اتدخل؟ شو ما سوى فيك؟ هي كانت فكرت المقلب ذيك. انتوا هم كنتوا تعاونتوا. اي ما بعتوني. انا مزين مالي علاقة. انا اعلمكم. انا احاول الجميع. واحد واحد بالسرعة. واحد جاي. متعاون طه. يلا شباب تعالوا خلينا نروح نشوفه. هو ساعة بالوحدة يروح للشغل. هسه يعني هسه ب 12 ونص راح ينتظر بعد نص ساعة يطلع من باب بيتهم، أول ما يطلع من باب بيتهم يتم عملية الخطف. والله يساعدك يا عمار. هو جاب هرب. شباب احنا هسه رايحين لعمار. بالسيارة حاليا احنا. اخو عمار مساعدة منه. متعاون وياه. والولد. بس كل شيء ما اريد، بس اريد اقول الله يساعدك عمار. الله يكون بعونه. نروح نشوف ايش راح يسوي. يلا. يلا عمر، راح ادز عمر عليه، طبعا عمر ما يعرفه. روح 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 روح. لا هي. راح اختل هنا، طبعا هنا ما يشوفني. روح روح، اجي. وقع فيها، وقع والله وقع. ضربوه. يابا الله يساعدك. يابا بخضا تخربط هذا. لك ها وينه؟ لازم يجاوب؟ خايف لو لا؟ اقول له خاف يصير بيه شيء. يرجف. تعال تعال. اقف اقف اسمع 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 لا اسمع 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 اسمع. وين ال password مال قناتك؟ وين ال password مال قناتك؟ ليش؟ جيب ال password. ضربوه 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 هذا. ضربه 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 اي ضربه. حيل على راسك. لكن اسمع اسمع. لك هذا شلون؟ لك شلون؟ قاعدة قاعدة ضربه ضربه. اسمع اسمع. هلا هلا. اوقف، تعال تعال صور، تعال صور، تعال صور، تعال صور. عليك. اضربه اضربه اضربه. تعال. لا. هاي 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 اجت. لا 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 لا. علاوي كاميرا، علاوي. عمار احسبها عليه يا عمار. عمار احسبها عليه يا عمار. عمار احسبها عليه. انا شقه طيح الله حظك. شقه هذا علاوي. يلا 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 يلا، تكبر وتنسى، تكبر وتنسى. خرب خرب. وجاي يوقع بيه. صور. يلا لا تجي. اعصابك عمار، ما تسوى والله ما تسوى. لك طب لهم بالطابوق. يا اخي يا ابي، اخي يا ابي، هاي انت الشقع لك. يوبا. شوف ما خاف انقطع بالساعة وظل يبكي، بس الخطأ وخر من وجهي وشافاني، فاعترفنا نقول احنا. عمار بشرفك، عمار كم بشرفك. لا يلا يلا. يا ما يلحق ما يلحق. ايش طلع جون سينا. مناظر كسرت الساعة. شرفك عمار، عمار. باوع باوع، لو نعطينا ال password. ليش ما اعطيتنا ال password؟ لو نعطينا ال password الساعة انكسرت، الساعة تفشل. يلا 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 يلا، انت اللي بديت يا عمار، انت اللي بديت. البادي اظلم. بسيط الله. يا الله يا لك لك لك، شوف وجهه صار اصفر. شوف شوف. طبعا كان مغلب، كان مغلب شباب. بسيطة، بس انا عرفت من البداية، تدرون لو لا؟ عرفت؟ عرفت. ما مشت عليك شباب. طبعا حبينا نسوي مقلب عمار انتقام. عبالك من يجيك للبيت مو؟ مسكين. عبالك من عند البيتك مو؟ مسكين. علاوي المقلب ويا عمار. اذا ما اسوي لك مقلب اشك الحلقة ليش طول. اسمع اول علي. لا المقلب الجاي بطه. هذا ما كتل، هذا ما كتل. ورطوني والله، ورطوني. ما عليه والله ورطوني. ورطوني والله، ايش عليه؟ ها ورطوك مو؟ من ورطك يعني؟ شلاخ واحد، شلاخ واحد. صور شلاخ. تعال شباب، ما اقول لكم الصار بعمار، يمكن صار اصفر. ما اريد واحد بالتعليق يكتب اتفاق، لان متت. يلا حسنا، يلا دليت بيتهم. ما معاي زين. طبعا اخو عمار ساعدنا بهاي الشيء، جبت الفيسبوك مالته حتى اقول له يساعدنا، وقلت له دير بالك تقول له. ونشكر اخونا ربطه ربطه قوية وذبه. تعال عمار، تعال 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 تعال، يلا تعال، احنا اصدقاء. يلا يلا يلا، ما اسوي لك مقلب اخليك الليل تنام. انت مو سويت فيها مقلب. ترى جاب هو. ايه هو. يلا يلا يلا، كلمة كلمة للجمهور، كلمة للجماهير العريقه. شباب طبعا المقلب بالبداية ما نجح، وأنا شكيت فيه، بس بعدين من صارت صدق يعني طبقت سيارة وهاي، قلت هذا صدق يعني صدق عملية خطف. بس انا شو عندي عمود يخطفوني؟ بس قول لي شو عندي عمود يخطفوني؟ على اليوتيوب عندك قناة على اليوتيوب. ولا password لو تموت ما تطير.